يعرض حصريا على بي إن دراما خلال شهر رمضان المبارك، وهو من إنتاج مجموعة بي إن. المسلسل تم تصويره ببيروت مع نخبة من ألمع نجوم الدراما العربية، وكان لنا لقاءات معهم للحديث عن هالمسلسل، منتبعهم سوا. Set and action. نحن حاليا ب location تصوير مسلسل هب الريح، عمل مهضوم عم ينشغل بكتير محبة.